السلام عليكم. معاكم مس أمنية، والنهارده هعمل لكم نظرة سريعة او ريفيو سريع عن تايم فور انجلش في سنة 5. ايه الحاجات الجديدة اللي المفروض هياخدوها، وايه مختلف عن سنة 4، وشكل الاسئلة ازاي، وحاجات كل حاجة المفروض يعرفوها في برايمري 5 او سنة 5. اول حاجة التايم فور انجلش بيتكون من 6 يونتس، 6 وحدات. الوحدة من 6 يونتس، 6 وحدات. اول حاجه at the campsite في المخيم، at the amusement park في الملاهي، around the house حول المنزل. بعد كده التلاتة يخلصوا، التلاتة هيبقى فيه ريفيو او شويه ريفيجن كده صغيرين. التلاتة التانيين يونت 4 in town في المدينه، يونت 5 at the food festival في مهرجان الطعام، يونت 6 during the year اثناء السنه. ايه الجرامر المفروض يعرفوه، او ايه الاساسيات اللي المفروض يعرفوها في كل يونت. في اول يونت، في يونت نمبر 1 بيتكون من conversation time، محادثة بتبقى اكبر شوية من سنة 5، بيبقى تقريبا 5 صور، او يعني اكتر بزيادة، يعني بتبقى محادثة اكبر شوية من سنة 4. فعندنا المحادثة بحفظ فيها جمل وبحفظ فيها كلمات. الجمل عشان خاطر عندهم سؤال جديد اسمه rearrange، اللي هو الترتيب، اللي هو بيجي لك الجملة متلخبطة هو انت بترتبها، فانا لازم اكون عارفة ترتيب الجملة وعارفة الجملة بتتكون من ايه. وفي الكلمات اللي انا بحفظها، الكلمات المعينة اللي بحفظها. بعد كده الجزء الثاني عندي الوورد والبراكتس تايم، اللي هو وقت الكلمات عندي بيبقى اكتر شويه من سنه 4، بتبقى 10 كلمات 8 كلمات. الكلمات بتبقى حجمها اكبر، يعني الكلمات مركبه. cook breakfast، مش بقول بس breakfast او cook بس، تبقى على بعضيها cook breakfast، listen to stories، laugh at jokes. 8 كلمات وعليها القاعده. في يونت 1 ويونت 2 يونت 3 كلهم بيتكلموا على الباست سيمبل. الباست سيمبل اللي هو المضارع الماضي البسيط. الباست سيمبل هيتعلموا الباست سيمبل، وهيتعلموا سؤالين، سؤال بديد وسؤال بوات ديد. السؤالين دول الباست سيمبل هياخدوه في المثبت وفي النيجاتيف بتاعه، يعني حالة الإثبات اللي هو بنحط للفعل ed أو d أو ied، وحالة النفي اللي هو بنحط للفيرب بنحط في الجملة didn't وبننفي الجملة. في يونت 1 بتبقى irregular verbs، الأفعال المنتظمة اللي هي بنحط لها d أو ed أو ied فقط. خلصنا كده يونت 1، وبيتعلموا فيه سؤال اللي هو did، وبيتعلموا ازاي يجاوبوا عليه في الإثبات وفي النفي. طيب نيجي بعد كده لآخر جزء في اليونت، اللي هي الفونكس تايم أو وقت الصوتيات. بياخدوا كلمات تقريبا بيبقوا 12 كلمة يحفظوها، كلمات جديدة مش جديدة عليهم، اخدينها قبل كده بس بيحفظوها. يعني الفرق بين الاس بي والبي ار، اللي هو المقاطع بتاعت زي كراي وفش وتش، بياخدوا كلمات على كل حرف منهم. ده شكل اليونت، يعني كل يونت بتكون من كده. هنشوف الامتحان بقى شكله ازاي. التست مختلف شوية عن سنة 4، مختلف أكتر عن سنة 4، فتعالوا بالراحة نشوف جزء فيه ايه. أول جزء عندي هو listen and circle، يعني استمع إلى معلمك وضع دايرة. الكلمة اللي المس هتقولها هنحط عليها دايرة. عندي تشيز، سنيز، بسمع كويس المس هتقول ايه، ملهاش قاعدة ثابتة، يعني مفيش فاولز ولا شورت فاولز ولا لونج فاولز ولا اي حاجة من الحاجات دي. انا بسمع كويس وبشوف المس هتقول ايه وبحط سيركل، بحط دايرة. تشيز وسنيز، سلايد وسمايل، تقريبا الكلمات صوتهم متشابه جامد، زي درام، تري. بنسمع المس هتقول ايه وبنحط سيركل. ده اول سؤال. السؤال التاني اسمه listen and complete، استمع and كمل. بيبقى برضو محادثة كاملة، وانا بقرا فيها المس بتقرا، وبنحط ايدينا على المكان اللي هتقوله الكلمة اللي هتقولها ونكتبها. طبعا لازم نسمع كويس المس هتقول ازاي، ما ينفعش اكتب كلمة من عندي عشان ده اسمه listen، الاستماع يعني لازم المس هي اللي تقول. وبتكون مش زي سنة 4 أربع جمل وكل كل جملة منفصلة، لا، ده المحادثة على بعضيها مترتبة، وانت بتكتب الكلمات الناقصة زي ما المس بتقول.
سؤال نمبر 3 اسمه circle the odd word and replace it with a correct one. يعني ايه بقى؟ يعني circle حط دايرة على الأود على الكلمة المختلفة and replace it دي زيادة عليهم في سنة رابعة. replace it يعني ضع مكانها with a correct one حط مكانها كلمة تاني شبه التلاتة التانيين. بالراحة كده هنفهم. ناخد مثلا زي كلمة plane car span وترين الكلمات دي. او مثلا ناخد رقم 5 3 و6 وبينز و4. لو انا جيت ترجمت 3 يعني 3 6 بينز اللي هو الفول 4 يعني 4. دلوقتي ده رقم وده رقم وده رقم التلاتة دول ارقام. بينز دي مش رقم يبقى انا هطلع مين اللي هتطلع؟ بينز. احط دايره كده على بينز واخبيها. طيب ايه اللي بكتبه هنا؟ ما بكتبش بينز هنا، لا بكتب كلمه شبه التلاتة الاخوات. التلاتة الاخوات دول ارقام يبقى نمبر، يبقى انا لازم احط هنا ايه؟ نمبر مختلف عن التلاتة دول. يعني 3 6 بينز 4 هشطب بينز واحط مثلا 1 احط 10 احط 11 احط اي رقم غير الموجود ده وغير كلمة بينز. طيب هنا watched wash cooked climate كلهم افعال في زمن الماضي ed ما عدا كلمة مين؟ wash. يبقى لازم احط هنا كلمة فيها ed عشان تبقى شبههم. ممكن اخلي wash واخليها هي ايه؟ washed وهكذا. سؤال محتاج اولا اكون عارفة كمية كلمات كبيرة وكتيرة من سنة تالتة ومن سنة رابعة القديمة. يكون عندي خبرة ان انا عارف ان دول numbers دول افعال دول اسماء دول حيوانات. ايه المجموعة اللي بتنضم ليهم كل الكلمات دي. يعني الكلمات دي في مجموعة ايه؟ اجيب ايه من عندي. السؤال نمبر 4 اسمه fill in the gaps using the word in the box. يعني نملى الفراغات الاربعة من الخمس كلمات الموجودة في البوكس ده. يعني في كلمة فيهم بتبقى زيادة. انا بقرا كويس وبشوف الكلمه اللي في النص هنا وبحط الكلمه الناقصه. طيب احله ازاي السؤال ده؟ نصيحتي لكم اول حاجه ان انا بترجم الكلمات اللي فوق. لازم اترجم الكلمات. لو انا برضو لو انا مدرسه او انا مامة طفل اعلمه ان هو يترجم الكلمات اللي فوق، واول ما يترجم هيبقى سهل بالنسبه له. كلمه غريبه كل شويه هتعلم اكتر كلمات اكتر فيترجم الكلمات اللي فوق. can't لا استطيع، o'clock ساعة، sleeping ينام، to إلى، وhungry جعان. هقول هدى and منى were camping. منى was not and هدى woke her up. منى was space فاضي and هدى wake her up وهدى صحتها. was كانت ايه وهدى wake her up كانت sleeping. منى wanted not no want دايما بيجي بعدها الفعل فيه to يبقى want to. هدى told Mona that it was 7 o'clock and it was time for breakfast. Mona was glad كانت مبسوطة because she was هي كانت hungry. طبعا ده أنا معاكم سؤال صعب وسؤال غلس لأن أنت محتاج تترجم وفي كلمات بتبقى مش موجودة في المحادثات. فده عايز طفل أو عايز طالب يكون دماغه كبيرة شوية. تعالوا بقى نشوف السؤال بعد كده رقم 5 اسمه read the passage. اقرأ الباسج اللي هي القطع and answer the questions وجاوب على الأسئلة. بيجي لي قطعة وعليها 5 أسئلة. طيب بالراحة كده ونشوف الأسئلة بتتكون من ايه. 3 أسئلة الأولين اسمها true false زي سنة رابعة، بس true false بتاع سنة رابعة بيجينا صورة وانت بتقرا الكلام اللي في الصورة، بتقرا الكلام اللي في الجمل بتشوف الصورة صح ولا غلط، true صح وفولس غلط. لكن المرة دي بقى بتشوف الكلام موجود في القطعة وزي ما هو عاوزه صح في القطعة بتكتب true t، لو غلط بتكتب f اللي هي تعمل حرف الاف اللي هي false. بشوف الكلام وبقى بطبقه في الكلام في القطعة وبعمل true صح أو false. تعالوا بقى نيجي للسؤالين الحلوين دول اللي هم answer the following questions. السؤال ده والسؤال ده. السؤال ده والسؤال ده أنا بسميهم سؤال عربية. سؤال عربية ليه بقى؟ عشان بيقولك what is Mona's sister doing. هدور على كلمة sister وادور على كلمة doing. فبدور كده على كلمة sister اهي sister، بحط خط عليها أو بحط إيد عليها. بعمل زي العربية بترجع لورا وبتطلع قدام، فأنا بطلع الخط لقدام بمشي لقدام وبركن عند النقطة وبرجع العربية لورا
لورا وبركن عند النقطة التانية. يبقى أنا الإجابة بتاعتي من النقطة للنقطة وبعمله، ده اسمه سؤال العربية. يعني بشوف الكلمة الموجودة في السؤال، بدور عليها في القطعة وبعمل عربية، برجعها لورا وبطلعها قدام. طب تعالى نشوف هنا. When is Mona laughing at jokes؟ ندور على كلمة laughing at jokes اهي، laughing at jokes. يبقى احنا نرجع لورا ورا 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 لحد النقطة ونركن اهي، النقطة اهي at night، وبطلع قدام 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 لحد النقطة وبركن. يبقى ده سؤال عربية، بحط من النقطة للنقطة ودي بتكون الإجابة. يجي السؤال رقم 6 وده جديد علينا عن سنة رابعة، اسمه rearrange the following words to make correct sentence. يعني رتب الكلمات دي عشان تكون جملة صحيحة. السؤال ده قلت لكم محتاج حد يكون متأسس كويس في الانجليش عشان يعرف الجملة بتتكون من ايه والسؤال بيتكون من ايه. يعني عندي هنا السؤال لازم يعرفوا ان السؤال بيبدأ بدid، ضد الفاعل والفعل الاصلي. يبقى did he، فين الفعل بقى؟ laugh at والجوكس. طيب ماي دي نحطها فين؟ الكلمة الصغنطوطة زي ماي زي هيز زي هير مينفعش تحط في الاخر. يبقى did he laugh at my jokes. يعني نشوف هنا do ادي الفاعل do you من الفعل الاصلي بقى want eggs، يبقى do you want eggs. السؤال بيتكون من فعل مساعد فعل اصلي بقى الجمله، يبقى do you want eggs. طيب الجمله بقى بتتكون من ايه؟ بتتكون من فاعل اللي هو مين؟ we وفي visit وفي didn't. طب انا عندي النفي، بحط visit الاول وبحط didn't الاول، بحط didn't الاول، يبقى we didn't visit. هنا عندي this صغيره وعندي park، يبقى لازم احط مين الاول؟ this زي my، الكلمه دي ما ينفعش احطهم في الاخر، يبقى this park. وهكذا ان انا بيتعلم ازاي يرتب الجمله صح وهو يكون متاسس اصلا في تكوين الجمله ازاي. سؤال نمبر 4 اسمه look and write a paragraph of 4 sentences. يعني صورة ونكتب عليها باراجراف من 4 sentences. وخلي بالنا كلمة باراجراف يعني أنا بعمل شكل الباراجراف، بسيب مسافة، بكتب جملة، ببدأ بكابيتال، بحط فول ستوب، خلص الجملة أبدأ بكابيتال تاني وحط فول ستوب آخر الجملة، وهكذا. وبرضه هعلمكم ازاي نعمله. سؤال نمبر 8 اسمه punctuate the following. يعني رقم الترقيم بيبقى تقريبا 2 في الأولانية و2 في التانية. وده شكل الامتحان في سنة 5. عندنا بقى ايه الجرامر اللي عندي جرامر present simple، البريزنت continuous، والمستقبل will. الثلاث حاجات دول هياخدوهم في الست يونتات دول. يعني اول يونتين او اول 3 يونتات هيبقى الباست سيمبل الماضي البسيط، وبعد كده عندي البريزنت كونتينيوس بتاع going to اللي هو المستقبل بسوف بتاع going to، ومستقبل will اخر حاجه اللي هو during the year. هو منهج حلو مش وحش ان شاء الله. برضو تابعوني، هيبقى كل يونت عليه الفيديو بتاعه والشرح بتاعه والورق بتاعه. وكل سنة وانتم طيبين. يا رب اكون فدتكم حاجة، حتى حاجة صغيرة.